السلام عليكم، كيف نتوما الحبايب؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. ان شاء الله يا ربي غادي نعمل معكم بعض اللقطات من عيد الاضحى ان شاء الله. بعض اللقطات، غادي نعمل معكم الخبز ديال العيد وغادي نعمل معكم سميتو اللحام، بعض اللقطات من بولفاف. المهم القطط القطات، تابعوا معايا الفيديو ان شاء الله يعجبكم وتبارك الله عليكم. ليلي وليلي سلفت سلوبسي وحاول تغيفي حاول تغيفي وضروري. هانتوما خوتي، بالنسبة لل vlog ديال العيد، ان شاء الله يا ربي دابا غادي نعملوا الخبز ديال بولفاف اللي كناكلو نهار العيد. هانتوما، انا بالنسبة للوليدات ما كيبغيوش الزرارع بزاف، عملت غير واحد المعلقة ستيتوا ديال النافع، معلقه ديال الجنجلان، معلقه ديال ال pavot. كاين اللي ما كيعجبش النكهة ديال الحلبة السوداء، هي اللي خصها تكون الصراحة كتجي مزيونه الحلبة السوداء. معلقه مع مراشي ديال الخميره، كما كتعرفوا راه الصهد دابا ما خصناش نكثروا خميره، معلقه ديال سنيده، شوية د الملحه. عندي هنايا ثلاثة الزلايف ديال الفينو وجوج زلايف ديال الفرص بيض. دابا غادي نضيفو تا نعجنو مزيان، عاد نزيد واحد جوج معلقات ديال الزيت. نخليهم ملحة هنايا بوحديتها، الخميره حتى هي غادي نعملها هنايا بوحديتها هي والسكر، باش نخوي عليهم الماء باش تنسجم مع بعضيتها. والزرارة غادي نحطهم هنايا. نتوما خوتي اللي حنعملها هنا بوحديتها صافي، غادي نخلط هادشي مع بعض. المهم دابا غادي نعجن كلشي. هانتوما من بعد ما دلكت العجينة ديالي مزيان، كما قلت لكم زدت عليها واحد جوج معلقات ديال الزيت. هانتوما تبارك الله دلكات. دابا غادي نخليها تخمر، غنتلاقى معاكم. هانتوما من بعد ما خمرات العجينة تبارك الله خمرات، هانتوما يا دابا غادي ندوز غنعمل غير خبيزات صغيورين. الصراحة غنعمل غير هاد القياس هكايا صغيورين. وحاول تغيفي وضروري ويسون النار يخدو ذنمون. هانتوما خوتي من بعد ما عملتو هيداك خبيزات غير صغيورين، دابا غادي ندوز باش نقرصو ونخليه يخمر ونطيبو. هانتوما تبارك الله الخبيزات من بعد ما خمروا، هانتوما نفس هاد العجينة عملتها بلا زرارع. راني شعلت الفران، هانتوما كطيب تبارك الله. نفس هاد العجينة عملتها حتى بالخبز المقله، الخبز هذا مخامر عملتهم ولكن بلا زرارع، لان تبارك الله الوليدات شي كيبغي الزرارع شي ما كيبغيش. منو منو سلات سنو مسيخ وحاول تغيفي وحاول تغيفي بضادري لدواء. حاول تغيفي بضادوري لدواء ودوري تخسارة وتيتو كلا ليلي ويا ليلي منو يا منو سلفت سلو مسيح وحاول تغيفي. بسم الله على بركة الله. بالنسبة للحم غادي نعمل هنايا واحد المعلقة صغيرة ديال السمن. بالنسبة للتوابل عندي هنا واحد نص معلقه ديال الابزار، عندي هنا شوية د الملحة، واحد المعلقة صغيرة ديال المروزيه او راس الحانوت على حسب كل واحد شنو كيسميها. عندي هنا واحد المعلقة د الخرقوم بلدي، واحد المعلقة ديال السكينجبير. غنزيد هنايا واحد نويس معلقه هدايا ديال القرفه، لان ما عنديش القرفه عواد، يمكن لكم تضيفوها حتى نتالي. انا غنعمل هاد شوية د القرفه دابا. وعندي هنايا الزعفران الشعرة، زدت عليه واحد الضامه. هانتوما عندي مخلط الزعفران الشعرة مع الضامه ديال الزعفران، هانتوما وغادي نخلط بها كلشي. انا غنخلط بيدي. المهم غنخلط التوابل كلشي، غنبقى نشرمل اللحم ديالي. هانتوما، بسم الله، غنبقى نشرمل اللحم هكا بشوية بشويه. انا غادي ندير اللحم بالبرقوق كما كتعرفوا. المهم غندخل فيها هاد العطريه مزيان ونتلاقاو. هانتوما خوتي، من بعد ما دخلت فيها هاد العطريه مزيان، دابا غادي نخليه يترقد حتى 2 سوايع حتى 3 يترقد، عاد نردو يطيب. دخل فيها هاد العطريه مزيان. هانتوما انا عامله عيط طريفات ما فيهم لا شحمه لا والو، وصافي غادي نخليه يرقد ونرجع نطيب. هانتوما خوتي، من بعد ما رديت طنجه، انا تقريبا عندي هنا 3 كيلو ونص ديال اللحم. هانتوما طنجه كبيرة تبارك الله. هانتوما من بعد ما استفتوا فيها، دابا غادي غنزيد واحد 2 بصلات هيدا مهاشيين رقاقين، وغنزيد شوية ديال الزيت، زيت العود، زيت بلديه. انا ما نعملش زيت الرومية، غنضيف فيه شوية زيت العود. كما كتعرفوا اللحم راه فيه شوية ديال الشحمه، بلا ما نكثروا ليه دم باش كيجينا زوين. ها نتوما يا شوية زيت بلديه وراك. غنضيف واحد الربيطه ديال القزبر ومعدنوس ونخلي اللحم ديالي يطيب على خاطر. ها نتوما خوتي، هو دابا عندي كيتقلى عي ديك البصيله، شوف شحال تلقى ديال الماء. ها نتوما يا تبارك الله واحد اللوين فيه جا شارب ديك العطريه. هانتوما دابا غادي نضيف ليه شوية ديال هذا الماء، انا راه طالق الماء من عنده. هانتوما عندي شوية ديال الماء سخون غنضيفو. صافي دابا غادي نخليه على عافية هكا متوسطه ونخليه يطيب. هانتوما خوتي تبارك الله كيفاش طاب، تتحيد له العظام ديالو، طاب تبارك الله تهرى. تردوا الطنجه ديالكم هكا على عافية مهيله، كيطيب على خاطرو، ديك المريقه كتبقى خاطره لتحت. هانتوما يا دابا غادي نطفي عليه ونتلاقاو ان شاء الله في التقديم. هانتوما خوتي، من بعد ما طاب اللحم ديالي تبارك الله جا محمر معلك. هانتوما يا واحاول اتغيفي واحاول اتغيفي بناظري. دابا غادي نحط. هانتوما شوفوا المريقه تبارك الله كيفاش جات معلكه. هانتوما يا المريقه كيفاش جات، شوفي هذا هو الشكل النهائي ديال la vidéo ديالنا من بعد ما سالا. المهم شاركت معكم بعض اللقطات من النهار الاول حتى النهار الثالث، كما كتعرفوا داكشي اللي وجدت راه شاركته معكم، طبعا ماشي كلشي، ولكن حطيت معكم مقادير ديال الخبز ومقادير ديال اللحم بالبرقوق. كنتمنى هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وفرجوا كملوا لي la vidéo وعملوا like وخلوا commentaire زوين بحالكم، وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم.